بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يكفسيني إرمان في إرجو تعليقاتي كرجوتي ألفية السيوطي إن شاء الله. هربند كان إرسل درسو كان بسبون وكان يجي جندا والبين الدروس كي ينبسا كان ينبسا، وكان يجي جندا حديث صحيح دا مسألة كي ينجي جندا ودي بندا إلي يجسرن كويني حديث الحسن دا مسائل كان يجي جندا، دا حديث الضعيف دا مسائل كان يجي جندا، دا يادي مونو كويني أواني أنواع فو ينجتون أنواع حديث ضعيف را، هذا حديث الشاذ، ده حديث المضطرب، ده حديث المضطرب، ده حديث المدرج، ده حديث المقلوب. ده كان جه من دياكين توسمو الفقع أسلم باب فوبو يعني، والبين قبله أسلم باب حديث الموضوع بو حديث الموضوع يرسل عبون درس هنكا باكن حديث الموضوع باب نو كان كو هل متموسو باب نو كان كو هل بان انجو كلية الحديث كان جو مدينة جامعة مدينة التي مستوى كامل يقوغات شواندي. حديث الموضوع مستوى كامل بمعنى تقريبا 4 أشهر كي يقوغات تقرير طلابي سي يقوغي شواندي دا لما وان مسائل يقباقومو زاء وان تعريفه لغة واصطلاحا. دا حرمة الكذب على النبي صلى الله عليه وسلم، دا أصناف الوضاعين، دا كيف تعرف الحديث الموضوع، دا الكتب المصنفة في الحديث الموضوعات. ده كان همان ديها تو هل يغفر بابو كان ودين بندا إربا مثلا كينفو حديث الموضوع ومهر كينفو كان يربو بقولنا كيدنا، أما إربا إرما دابون دا تيري كيان تصنيف تيري كيان يولفي حديث الموضوع يبو دونغور يندي ينبو أقو تيريرا تيري ينقونا كيان الفقي يولفي وكان قد يجي حديث الموضوع بو إني تأليف خاصة بالأحاديث الموضوع. أما دباينغا ودنغو أكانوا متأخرين يعني غالبا كرن رابع بندا غكا بندا إنغنو سنتين حديث إن تيري كمخصصة كوني حديث موضوع هنا نيجي في الليغا والبين حديث المنكرات ده متهم بالكذب وني تو ودين يقول ودين كوكر بندناكا. أما ذا سنتنا تري ينقون كي يولفي كان قد يجي عند أحاديث الموضوع أي تري ينقون كي يولف كين حديث يندن إيرا ما زي كتب الرجال إيرا كتب الرجال كي يجي عند يعني أحاديث كي يغفر الله كان يعني كي يجي عند بول كي يجي حديث في الله تو وني سيني كتب الرجال دي مونوني هنزنو أفهم قولنا كي إنيته حديث وريكي ينغ حديث في الثقات كي يجي حديثتا إنجي هند ترجمة نيكي. أفو يوم قولنا كان جاي ضعفائي يترجمة يكون نيكي. أفو مو قولنا كان ترى إنه كي هنكا كوريني مرجو يعني دي دنيكا وكي ينجي وثقات يكون نيتا يتا ما زي معرفة ثقات العجري ونا يعني من الثقات كتاب الثقات ابن حبان ونا يادم انه اقول تلفو كان سجن مشاهير علماء الانصار يادم انه تاريخ اسماء الثقات ابن شاهين وني وندي ترى ودي دنيا يعني بوريكي ينجا حديث في لكن ثقات انه يجي حديث ايتا انجي هننو ايكي تري درا افومو غونغي الضعفاء يكونوني تو تري ديغا باغومو اغو الى الضعفاء الصغير الضعفاء الكبير امام بخاري وني يادم انه الضعفاء الكبير امام العقيلي ده أبو زرعة وقلنا تيرا فوكان سجني الضعفاء يعني من أبو نعيم أقولنا تيرا كما نفس العنوان يعني منو كوين إمام تنساي أقولنا الضعفاء والمتروكين وديرا قوني يعني منو يعني إبروم وكوين الدار قطني ده ابن جوزي كل قلنا كان بناء بنفس العنوان يعني منو كوين الأوهام إلى مدخل التي في مدخل الحاكم عبد الغني الأزدي نقوم وقلنا ودين
ده مجروحين ابن حبان، ده الكامل في ضعفاء الرجال ابن عدي ونا، ده تاريخ أسماء الضعفاء ابن شاهين، ده يقولون إنجينا يقبههم وني يقول تري أنه كي ينبوريكي إنجا حديث في الله يواني ترجمينو بوريكي إنجا حديث في الله كي ضعيف ينو يواني ترجمينو بورا تلفون موجون كان يكل نويكي يقدوا عفاها إذا ثقاتي كل شيء. أقول إلى طبقات الكبرى ابن سعد وني يعني منهم التاريخ، كتاب التاريخ يحيى بن معين وني، ده التاريخ الكبير أيضا إمام البخاري، أقول تاريخ كبير ورواته ثقاتي الضعفاء كل جوارا، ده يعني منهم كويني الجرح والتعديل ابن أبي حاتم ونا، تو تري أنه كي ينقيموا إني كل شيء قبادي. تو المقصود من هذا إنه كان تري وكل كي إرشي تري أنه كان يقول ده يعني حديث ضعيف يقول إيرا، حديث موضوعات يقول إيرا قوم سنكوفا وكان يأتي ضعفاء خاصة، والبين دي كتب كان جمع بين الضعفاء والثقات. تو دبا ينقى بوريكي ينقى حديث يدين في الله، والبين بوريكي ينقى ترجماتي ما دي صو ديرزا الكامل في ضعفاء الرجال ابن عدي ونا، دا كان دراوي كان ضعيف نو دبا ينقى أسيوة سكام دي ضعيف نو، أما أسيوة سند الفقه سند سيفري أكن دي علماء الجرح والتعديل الفقه بمبت يسني كي ينقى كان بروغو يعني كذاب نو، والبين سيء الحفظ نو، والبين فاحش الغلط نو، ولا هنكن جاي من دي يعني قلت نصيفة كي يجي هنقبر ضعيفا دي دا. تو أما قبر جند يعني أجا كان دي أمثلة ين جت بكل للي حديثي كان أفيل ما قالوا كان عن ثقاتي فوتشرو تو ودي ين إنجي ما قالوا إكيتو بروبا كان ضعيف نو، ده إركويتي سوء حفظه سينو، ده إركويتي مو برابم بو كذاب نو، والبين وضانو أكن ده حديثي كل والبين دي إبو بيان دي كي ين إيجت وسم مثال كان ني كان وقات ترجماتو أقوى سينسي نيم بي كان بروبو كان الفقين السيفة كان كذاب نو للا قهبون دا وزيادة كويني. تو ودي يندمو إيقوني إلا تو يعني قا ذا سنتي نادين هالي سنتي قا تري واللفي قا كا موضوعات تري لا حديث موضوع إيقو كتب الرجال ترى، خاصة كتب الرجال كي يهني في الضعفاء والبين ما جمعت بين الضعفاء والثقات. أما ودي بندنو هنو الفقي كا تير مستقل ينتي تير مستقل ينكي حديث موضوعاتي إنجي نو إسوبيك في الليلة. تو ترى يديمو الفقي كي يني تأليف يقول دا فوندا ينكيني تأليف دا أفون قونا كان إن ترى ترتيبنا على الموضوعات وعلى الموضوعات الفقهية، مثلا كتابه حديثه كان كطهارة، حديثه كان كفضائل، حديثه كان كصلاة، حديثه كان كزكاة، إيجابا إيجي تقسيم باب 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 باب. تو أقول برجيني را كان ترى تأليف وديرا كان قتي الإمام أبو عبد الله الجورقاني كان هو ترى كان الأباطيل والمناكير والصحاح والمشاهير، تيرو كان قبون بو أقبان قبون دراسة يعني تري أنه كان إقبال من تعريف متنو الفقاني قتيرا ترتيب دا إفوغتي مؤاخذاتي كي الفقيدية قا دا مميزاتي كان قتيراسي دا تيرا طبعاتي كي ينقواسي ودي ينقل ثاني أنه كي قباء مالي يعني إرقوا وسند تيري ما يهن بان كان قباء هنقا يعني كويتشي تينا كيقو هين كتاما غير الموضوعات عن الأحاديث من الأحاديث المرفوعات كان أبو الفرج ابن الجوزي تي وترى هذه درسه كان بسير سنابون كينفو كي إرني كان للي ترنو كان أكو كري حديث زنبر فود زنغو حكو ورا زكين إدو نغينو أمرو كان ديك حديث ضعيف. أما قمر قندي أنا برادي أقول ده تساهل جدا أما كان ده حديث ين كي ين أتي أيورا كي ين أي من تو درجة أيو موضوع، أما أفويك هنغني سكن ضعيف يندينو ما يمنتو موضوع، أفو موجون حسن ين أفو موجون هل صحيح هل بائرني يعني أيوة مكان أيوة كان سيوتي كان ده بيت راكم كوكرنتا كاني ومن عجيب أني ومن غريب ما تراه فاعلمي فيه حديث من صحيح مسلم. أقول كان كيف عندي كان نيجي ديتنا را كان حديث كان جو صحيح مسلم را أكن داب موجا كتاب كضعيف. تو برادي إن عند إمام الحاكم ابن جوزي إن عند إمام الحاكم يقول كرسينو كواي كان بي من حيث كيتيان حديث ضعف جا ده كيتيان حديث كان صحيحه. إرجع كان مستدرك الحاكم مستدرك كإمام الحاكم تي أنا تينو وكان جدي جندا حديثي كيان
wai ina bukhari da muslim na kan bukhari da muslim ihim ga kan dai ingai tire rakiman kan dai to kula kan hadisi bo bayan كل دباين غاني ما غاني هذا صحيح الحديث صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه والبين على شرط البخاري ولم يخرجه والبين على شرط يعني بخاري مسلم ولم يخرجه والبين هذا حديث صحيح كم فاتهما تولدي ودي يعني إمام المستدرك يعني الحاكم أنت مستدرك على الصحيحين أما تساهل جو أرى أسيناني وكم به تساهل حتى ورد فيه صحيح فيه ضعيف وصحيح فيه مناكير وموضوع يرد أني أقول تساهل جو إمام الحاكم سي كان ده حديث ضعيف da munkar yankai igi ya ti mugo gaba dai to ni dai alhakim ga wado hara abangam kan hadis sahihai kula na hatta mawdu'a da mawdu'at daira imam ibn jawzi mu ngamo kitab mawdu'ati hadis mawdu'ati yana bangam margo halakan da hadisi yankai yan hal sahih yan kan hadisi yango musnad ahmad al-afu mu go kan go sahih bukhari ay muslim ra to ndi inga an tasahulti yani a gamar gandarin alfage yango na kai yan ika ina hadisi yanka tira dira kan ita kan lalle iman to dargatu yani mawdu yani dai dan diga imam ibn darsu kan bisa ga al-hafiz ibn hajar an tirfo te kan sigin al-qawl al-musaddad fi al-dhabb an musnad ahmad to al-qawl al-musaddad dira hakika ingamu ibn baro ibn yani hajar asqalani an hadisi waran kakin takika kan lalle hadisi idi boro noni ka ibn jawzi noni ka inga wani aywara inga wani mawdu'u ra ani kanu musnad ahmad raga titi bon kan mawdu'u yanno to kul boro mo kaga difai sai wajin banda inga mo boro ka abana imam suyuti inga mo aka atonton qawl al musaddad dira kan boro ce yani kan ibn hajar te atonton ga mu hadisi wakin ta kaga o adan tira ma al-dhayl al-mumahhad ala al-qawl al-musaddad الذيل الموحد على القول المسدد ودين بنه هنا أيق تنتن ترى جاكو يعني هلا تو حديث زنجون ده ورا كتير نهاي فويا كل هذا غاسي القول الحسن في الذب عن السنن تو ودين يقولوا يعني منو أيق سيوتيوب بودا عن التلفون كسين اللآلئ المصنوعة في الأحاديث الموضوعة تو ودين إنجمو يعني تقريبا موضوعات كان بروتي بودا يعني مهم ابن الجوزي أبو الفرج ابن الجوزي أتيرا بنو أنجمونا حديثيا تونتو أنا أفويا كان أفوين تونتو كل هذا غيسي اللآلئ المصنوعة في الأحاديث الموضوعة يادي من سويتي يغتي كويدا النكت البديعات على الموضوعات كويدي إنجمو تعقبات ينو أتي ابن الجوزي سي دا تراكاتي موضوعات راترا يادي من كويدا أغوبر هكي ينقوي ابن الجوزي وانتراغا إمام الذهبي أقول دا تركاتي ترتيب الموضوعات موضوعاته كان ابن جوزي تنجا تيرابون بودا انجا نو كاغا ترتيب اما هيفو ينزبو ان انجا تنسنيان تنتون اغا كان دي اني ترتيب كاين مو اوافقون دا ابن جوزي سنفورا افومو ام اوافقون دي يادي مونو اغوبوري كان نتيرتي وكان دي جندا حديث الموضوعات ايرا كاين على ترتيب الابواب التي هي مرتبه على الابواب امام الشوكاني اغوندا تيركي سيغني الفوائد المجموعه في الاحاديث الموضوعه to on ga mutiru no kan aga bori gumo talibi ilma amma bai am duga hadisi mawdu'at hibeira to wane wo tire kul kirci ingai wo ini tartibu no wo kan de ginda ala huruf al mu'jam ala al abwab afwan ala al abwab fiqhiyya wo noina tire tartib al fagfo mo wani kan gai mo ina tire de hewo ina tiryante wo kan de ginda hadisi mawdu'at hibon يعني أما على حروف المعجم بمعنى يعني ألف باء أكن باب كذا أما حروف المعجم بناء حديث ترتيب أقول رابوري كان دي ابن القيسراني محمد بن طاهر المقدسي كان سيجني ابن القيسراني أقول تلفو كان كأكر كان سيجني تذكرة الموضوعات أي قافوتي كان سيجني ذكيرة الحفاظ أيضا يادي منو أبو بريد كان ترتيب أنت على ترتيب الحروف علي السمهودي أقول تلك كان سيجني الغماز على اللماز نقول مهاتير نوكا أول موضوع حديث الموضوعات يقول أبو يادي منو كوين أبو إلى إمام ابن قيم الجوزية يعني فين كان سيمسينا ابن قيم الجوزي لا إمام أبو الفرج ابن الجوزي برومو ابن قيم الجوزية ودي إمام ابن قيم ودي التلميذ نوغتون يعني ابن تيمية وانت تلاميذ يرى تونغا قلنا تيرفوكاتي حديث موضوع ابن كاسي المنار المنيف في الصحيح والضعيف
wadin qawaid naki insi in arakan nigi hinga hadisi mawdu'i bai inga mutir no kan matbu mutadawal bayna talabat al-ilm yadi mono agono bore kai yanda tiriyante wo kan de ginda hadisi mawdu'i bon amma inga yo hadisi yanno kai yan wo kan qussasi bore kai yan iga hadisi filla wal bindi ga kissa gigenti te bore si iwan hadisi ino imargu idugu ki bore se bore min ga bon ga iga funiga ago ira bankan ni te kun ibn jawzi agon ko karwa dira an tirse kan sigina al-qussas wal mudhakkirin o tira agon yadi mono ibn taymiya شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم الحراني أقولنا ترى كان سيجني أحاديث القصاص أقولنا ترى يادي مونو كويني العراقي شيخ ابن حجر نقوم أقولنا ترى كان سيجني الباعث على الخلاص من حديث القصاص يادي من إمام السيوطي قلنا ترى كان سيجني تحذير الخواص من أحاديث القصاص ترى إنه ده كان يعني يقون الحمد لله إلكو سبحانه وتعالى نتي أنا الأمة أكيد الأمة رابوري كيّن قبان قندي بوريسي يعني منو أبو إراتيرا متقدم متأخرين إرا كان قتي محدث العصر وريحانة العصر كان قتي شيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى أنا تير بمبتك كان وانا مجلدات بوبيان كان سيجني الحديث سلسلة الأحاديث الضعيفة والموضوعة وأثرها السيء على الأمة تودين إمام ناصر الدين الألباني كان بو يراجي ذنب فوزن متاكين دورنكا إنكم منكو كرتي أنا حديث ضعيفي أما من قومة موضوعه إن ضعيف إذا منكر إذا حديث كمتداول بين الناس إن جيب إنه أنا تراد كنا فجزاه الله عن الأمة الإسلامية خيرا إلكوي ما كيبان دقوم نكان أتي أما أنجا مترا مكان ترتيب أسند ترتيب معين كاتي دبي الفقه كي ينبستيجي ترتيب باينجا يجي ترتيب إنه كان على أبواب فقهية والبند على كليات جامعة والبند على حروف المعجم لا سلسلة أحاديث الضعيفة الباني ولا أمنا ترتيب فوكل أنا إنجنا ترتيب وحسب انتشار الحديث على حسب كان كنا حديثا سيبوري ترجمة تولوكو تودي إنه ده حديث إنه كان وري ترجع سنجل كان ترجمة كان ضعيف منه تودي الناس ينتندي وودي الناس ينتندي يعني جا بنكن جبا إنجم كويجا حديث فو يسحن إنجم حقيقة إن الحديث هذه يسحى هلا كويجا جر سلسلة حديث ضعيفة راتو أجابهم وأجابهم دائما تندو رقم الحديث ونه والبين صون ذا كان هيوبونه يعني نقول ده أورديناتير نيجي هنجا كلمة نما كرد جتي بحث أكن نسي حديثا ده كسنة كي الفقيتي أبو كل شيخ ناصر الدين الألباني أن كوكرون تيمتي تواني إنجا نقول يربا مثلا دونغوريان دي بو كان جدي جندا كوكري كان الفقيتي يعني هيوبون يمجوجي إلكو دي صلى الله عليه وسلم حديث ضعيف إذا يسحن تيمي في كاترجا يعني مونو كوين هياكير كوكران ده أنجتي hayo fogon tirfo mo gona kan yan ikar kan nge wo bore kai ye igbai hadisi mawdu'i filla bore kai ye igbai kan bore wo kadhabin no ka alfagina tompon kariga kan bore din kadhabin yan igi tari irko diaga to tire din nge mo ay tirgo ne ki wallafi wadin bokai ne bore din tartib kan zali dai san dirani igbai kan hadiso nim kitabu madaga x kan hadisa din da'if no ago ira tire kai ye karkan wo kan burhanuddin al-halabi kar كان سيجني الكشف الحثيث عمن رمي بوضع الحديث الكشف الحثيث عمن رمي بوضع الحديث يعني ترادين أقول نجمو حديث لو كان أقبوري قمو ترمو لو كان قبوري قمو كان قدي جندا يعني ودي يندمو أو يادمو نو كويني تري ينقولوا كان إجابة إرمسي كوكان أو سيادين إن شاء الله إجنا تو كان إرتي بوري نفندا قوموا بإذن الله إلكو سبحانه وتعالى نرواري أمير مرلوس فرارا إن دار الكل إلكو يميتي بوري كي نفاس إلكو دياسو الناس دائما وأبدا تو هنا حربنا كي إرسانا ودين بون بابو كان قد يجي حديث موجودة بباحث كان قد يجي هنا الفقا أني الخاتمة بمعنى خاتمة نو كان مرغو والبندا أيونو بننتنو باب نو كان بابي كل كان بيسا أغتيسي دابو ينهري ذا باب الحديث الصحيح ده حسن ده ضعيف ده مسائل كان دي ده هنا أنا بابي كين فوتي كان جي كل مرغو نغنا أني رحمه الله تعالى شر الضعيف الوضع فالمتروك ثم ذو النكر فالمعل فالمدرج دم وبعده المقلوب فالمضطرب وآخرون غير هذا رتبوا ومن روى متنا صحيحا يجزم أو واهيا أو حاله لا يعلم بغير ما إسناده يمرض وتركه بيان ضعف قد رضوا في الوعظ أو فضائل الأعمال للأقد والحرام والحلال
ولا إذا يشتد ضعف ثم من ضعفا رأى في سند ورام أن يقول في المتن ضعيف قيت بسند خوف مجيء أجودا ولا تضعف مطلقا ما لم تجد تضعيفه مصرحا عن مجتهد. فواني مسألة إنه كان أني شر الضعيف بمعنى هربنا كننا حديث ضعيف بي دانو نينوني كني شاذ مقلوب دو كان جه من دياكني تو دينغ باني بي حديثه كي لا قبس حديثه كل ضعيف تريد وهري إنغناني شر الضعيف الوضع بمعنى حديثه كنتي يعني أجاس قبس حديث ضعيف يكون إنغتي الوضع أي حديث الموضوع كم بو إرسانا كان إتاري قفن إركوي دياغا إنتاري دك إركوي ديابو كإركوي ديامناج ودن باتفاق العلماء كان هذا شر الأحاديث الضعيفة. بعد كان يعني أصله من حديثنا أما باعتبار وراكنا وضع عندك إركوي ديابو وباعتبار زعمه تونغنو الفقه ناسي ضعيف وإلا أصله من ضعيف من الفقه حديث وإلا أصله يسناسي حديث تونغنو الفقه شر الضعيف إنغتو على قبس حديث يكون كان ضعف قبس حديث يكون ودن باتفاق العلماء. أنا فالمتروك ودن من حديث المتروك إنغتي وكان متهم بكذب في الله ثم ودن بندا دينغ بانين بي حديث كان لا عندي كل أول شيء حديث الموضوع كان غتي كذاب في الله. فالمتروك ودي من حديث متروك كان متهم بكذب في الله إذا سنة كان متهم بالكذب من كان بيجتاري إنك سنيرا أما ستاري الكود ياجا وني ناس متهم بالكذب حديثهم متروك على الفقيدات ودي بند حديث كان لا رندي كل هينزنتا ثم ذو النكر أي حديث منكر إنك وكان ضعيف على فيلا كان يخالف فيه الثقات والبين الفقه فهم جاني منكر إنك ما رواه الفاسق فاسق نفيلا إنغنو كمرتبة هنزنتارا جندا وديني زانيغو جي ترتيبه هل جندا موضوع إنه نجي سجندا ودي بنا متروك ودي بنا ذو النكر وكان قلنا النكر ينكر كان منكر. أنا فالمعل ودي بنا حديث المعل إنغنو كمرتبة تاكن تاجا حديث معل يربع كان حديث معل وكان ظاهره السلامة ولكن بعد ذلك ظهر فيه القدح. ثم فالمدرج ضم ودي بنا مدرج حديث المدرج ضم أنا أقول كوي حديث يدينك كم بيسوندا إنك نوتي إيجوانتا يا دينغا إردو إيجونا حديث المدرج إنك تي سنكي دا إركوي ديا سنورا والبين ما تنورا كان أصله أسينو والبين سندورا كان أصله أسينو بلا فصل ودي إرسلام إن شاء الله. أنا وبعده المقلوب إدنتا حديث المقلوب كينا بري ودي نينا بي درسي كان بسرعة. فالمضطرب ودي بن حديث المضطرب كان جو جيجرنتي أقو برنتي kan ikanda mondu ma bo bayan kai kulga gabo isinga tarji isingamo ayo fatira to wani inga gati dinga bani bi hadisi da'if tartib wani ga anga nuga jasif kul يعني أول شيء حديث موضوع ثم المتروك ثم المنكر ثم المعل ثم المدرج ثم المقلوب ثم المضطرب ولبدأ الفقه ترتيبنا أني وآخرون غير هذا رتبوا وآخرون الفقه فو يمو غير هذا كم أنت ونه رتبوا يعني نيني سسرندا الفقه فو نقول كان إني سسرندا سسرفو كان منتي وكان إمام السيوطي وبرفون قول كي دي كم منتي ونه أقول إلى الخطابي أني شرها الموضوع ثم المقلوب ثم المجهول يجي الخطابي يقول ودي الناني موضوع إني الفقه كل اتفاقا شرها أما برفو يجي المقلوب نوكا أبندا دي المقلوب باكم بروه سيوتي ودو يدون تانا المقلوب ده ثم المجهول إمام الزركشي مو أنا إنجو دو ده يسيق يقول اتصال السنة دونه أشرها أول شيء موضوع ودي بنا المدرج ودي بنا المقلوب ودي بنا المنكر ودي بنا الشاذ ودي بنا المعل ثم المضطرب تو يعني الفقه دي يقول إنجو وين ترتيباتي كي أما دي وكم بمبروه سلام وكي سيوتي سنتنا الفقه بو بينقول كي يكوي يوافق دا ودينا ودي بنا أني ومن روى متنا صحيحا يجزم أني ودي بنا قوسر النو هربان دا كان دي حديثي كان للي حديثه متنه صحيح ما زي دي حديث كان قول بصحيح بخاري ما زي حديث إنما الأعمال بالنيات إنجنو نيجا باقا في الله حديث نيمان أمسنوتي نيجا بي كان حديث صحيح الفقه كتابه يعني كان حديث صحيح تو دينجا في الله الفقه يجزم نيجا جزمتي بمعنى نيجا دمبيانتي نيجا حقيقة دي نمني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زي حديث كيركو يعني صلى الله عليه وسلم الحلال بين والحرام بين ودي حديث متفق عليه ودي زاني وافل إني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نيجا جزمتي نيجا حقيقة دي
zama atfagai ni bai kan hadisi sahih asibori nimne yani ruwi yani nabi sallam la zakani hakikan di yagisi matabbatan di amdu tabbatan fo bore fun da kai irko diyaniki ngana ni ani awahiyan aw haluhu la yu'lamu بغير ما إسناده يمرض أني أو هاويا أو واهيا والبند حديث واهي كان يلا أفنتي إنجنو ندي تودنه أو حاله لا يعلم والبند الحديث الحال بمنسبي حديث أو أيسها والبند من يسها بغير ما إسناده يمرض بغير ما إسناد والبند حديث إنه كان أسند إسناد يسبي حديثها والله حديثه أيسبي يسها والبند من يسها تو الفقاني أكيد توقتي يمرض نيجا حديثاتي جا زنندي نيم حديثاتي زننتي أو بمعنى نيجا حديثاني نيجا روي بصيغة التمريض كانت دي نيجا نيم يروى عن النبي صلى الله عليه وسلم أو قيل عن النبي صلى الله عليه وسلم إنيجا فن إركوي دي هذا كذا كذا تو ودي نيجا في الحديث كل كان نيجي كان أكا كان الفقي كتابه كان ضعيف أسيك مات نيمني قال رسول الله لا بد نيما بنغندي o niga tamrid no nimni yurwa anin nabi da irko te bore kai yan sai ni go gasar inga wo sitiga to tamrid bai wal bi siga to jazm to aki sai bi kulli saraha nimni yurwa anin nabi bi hadith la yasih iga fil laga fun irko diaga hadith kan aman tabbati ga fun irko diaga zama bore yan gon awamai wisi bai haga ti siga to tamrid wal binde so din ka awamai don nimni iga fil laga fun irko diaga ndi iga fil ladin siga tamrid no la arabci niga yurwa anin nabi amma awamai wisi bai amma to da ga dole no ni ma bangan diga ne yani iga fil laga fun irko diaga da hadisi kan siyasa am su koi tabbati bore din fun daira zama awamai don ga wo gane kullu ma qila fil ala al manabir sahih ay kurka iki minbar ay bonga wodo harno kan yasa to ya dinga يعني لابد من ما بنغندي سي حديث كان دي ضعيف wal binda ka kamar tin sanni ma bangandi in faham wala amma ka dai mutaqaddimin dai do mutaqaddimin alfagai kai yan bisa zagayen watidin kan isnadu so bai winnin ga dikir gamara ingai wodo bani man kan da sanadu bani man kan da su ga tamrid dai akan da sanad to ingai wodo aga wasa zamnin no akin dinga nin gun sanadu rabuwar kai yan go gafilla ingai wo zai guni bai kan sanadu man yasa wasa a sai ni di tirbo bayan gono مزيه وكان دي تواريخي تاريخ الأمم والملوك ده تاريخ يعني ابن كثير بداية والنهاية دي كان سند أي كان سند دينجي وين سنده أما السنة أبو كان يجميل إنه نيو كان جوتشو نيجي فهم أما أسينو الفقه جني من أسند فقد أحالك ويقول كان على إسنادتي أن سنوكي دينجي وين سنده تولى أن برجع كوي هنو نينو جبنا أما ومن علك فقد تكفل وكل كان حديثات عليك أن سندك تو إننا عن جزمتي تو للي برادي أن تكفيل تنسي كان للي إنجو مسباك يسندو جنا إنجو أن وسندا كم بمعنى أيسها تو أسيني جني للي متقدمين دي إنجو إيوان عذر وكي كان سندو كان إنين إحالة كوي سندو جام أما متأخرين لا سوى زمنا ورا كم بري إسند بير علم الحديث را أسيوا سنيم كان سندو هن لا بد من بنغني براسي أمسي دوغا تبت بوري بينارا ودي بنا أني أينو أقول سنة حديث الضعيف كان ضعيف ومن بيري قومو ضعف ومن بيري قومو هل برجي هنجا قويدا والبين برسي هنجا قويدا هنجا وتركه بيان ضعف قد رضوا بمعنى إما فند حديثا وني بيان ضعفه أون يلعف يو بيان إما بنجن يو يلعف إما دنجي إمسار سنابو قد رضوا الفقف يدن ودي الفقف ينقون كي يدباني حديث في الذي حديث ضعيف ومن تي موضوع ضعيف وكان شوية أمام باقمو تو الفقف يندي كان يدى كان أسند تالي نيجي هنجا في الله أما بشرط في الوعظ أو فضائل الأعمال أمتي حديث هذه وازر عناقو ونيجو بري وازنو والفضائل الأعمال ويهني ونبكشروينو والبن قصة والترغيب والترهيب أنه حديث يدي تو ودين ورقي هنجا حديث يدي في لدى ضعيف أنه أنا للعقدة من تي وكانك عقيدة ومن تي وكانك حديث عقيدة دوهري وكان ديجي إن إيركوي هي كي ينصف كان يتبت إيركوي قاعد صف كي يقاري كإيركوي جا يادمون والحرام والحلال من تي وكي ينجدي إنه وني جا حرام برجع والبين وني جا حلال لا ده ودي إنه برسي ده حديث ضعيف كودي نا برسي قويدي أنا كويني ولا إذا يشتد ضعف يادمون دمن تيمو أم تيمو كويني من تي وكان يعني أواني
yal afiyan wa hadisa da'af taraman sandigum da daman sandigum kul borgi hinga goida bi ma'ana alfaga hanka ba ngamci ani alfaga hindi kan asinda taliba hadisa da da'if shuwayya no am beri gumu da gonda shartiyan to kul borgi hinga goida ya di mun borgi hinga filla o wadin a ci sartu hinka ani sartu sintina da irko ta ate wazuranu da fada'il a'mari ranu ya di mun ko ne manti halal da haram ranu yani mun manti aqida harakanu shartihin kan tamo amte manti hadis no kan da'afi beri kan da'afu abiri gumu alfaq fo yamo yiton to shartihin ka fogon ka suyuti manti kan gati amate mo koi ne manti agwan hadisa agwan da asli shari'ara agwan da asli ko kirno ago bi mana an yakuna mundarige tahta asli ma'mul bi mazida birrul walidain bunno to kun hadisin kama ma yadullu fi fadail birrul walidain da wa kan gaje gindamo hayo bono salatu bono hadis mo kan ka yadullu ala salat fadl salat yani hay kul kan sin asl ma'mul bihi mazai masalan maulidi wani boram ka hadis kan ayo to wanda wolo isu goida sharti hin zanta sharti ta kan tamu amati wati kan nigo goida hadisa nimsi da nifundura ka irko di hanon ci nigo goida dai no min babil ihtiyat to wani sharti ta kani alfaga hinda da dai ikubai to kul borma goida hadisa da'if nigi hinga fi labani mana di da boraisi amma wadin yani hakika sannino kan siyal adano kan agiyal afgum agiyal af in hanna ta hadis da'if wa yusgoida ba kan mutaqaddimin ra alfaga yango na kayyan iga fi lai iga kai ne kan ga iga di wadin mazai agoyi ra ine imam ahmad aga fi lakan aga di kan hadisa da dai wani ودمنو كيركي انغي سندن دارا هل بايغ في الله غاني اذا روينا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحلال والحرام شددنا في الاسانيد واذا روينا عن النبي صلى الله عليه وسلم في فضائل الاعمال في فضل تساهلنا في الاسانيد ولي في لغف امام احمد يادم بنو اواني عبد الرحمن بن مهدي يادم بنو سفيان بن عيينه دو كان من يادم متقدمين دي كان دي فضائل الاعمال لانه تو كل انغي دوغنن دي كاينفو اما ده حلال والحرام نو ده عقيد دوها نغي سندندي to wadin alfaga foyin ne kan manti kan imam ahmad yango man kan bore go mino inma mutaqaddimin wudu borgine wudu dini hadith wani wo da'if no dini hadith wani wo hayonu da'if ma na gati hasan ingi wudu o zama irwu wati mutaqaddimin hadithu imma sahih wal binda da'if hinna وإن سنو يقافل لا قفل ابن تيمية جا مثل ما كان إمام القاسم يقافل لا القاسم يقافل لان كتير كان سجني قواعد التحديث أنا سني سلن قفل ابن تيمية جا أنا كابن تيمية هن كان الفقه يجيبون دا ودي إنجت كان يعني الحديث الضعيف كي يجيبون دا سو متقدمين يودوا معناه الحسن وزمين يودوا حديث صحيح ده ضعيف هنا تو ودي الله أعلم amma dai wo kan gaban ga alfaqi won sannora kan warai wo kan go sanno ci gane kan hadisi da'ifu iga goida fi fada'il a'mal sannu kan asigabu alhamdulillah bi fadlillah ta'ala irgo dia sunnaira hadisi yankai yangir wasa gafun irmu goida hadisi da'ifiya irgonda hadisi bobo yangono alhamdulillah qur'ana ra nususai gono irgo dia sunna hadisi ra mu nususai gono agir wasa gafun irmu kaga tari irmu kaga goy hankan nisin da hayo nisin da mun dalili bai ya sante hal ba wo kanga kaifan iwan sharto ra ki gani ni ma goida amma masidan ni fundora irko dia non kaif in hal borgi irko ganda hay fo funje baybo wadin hal ni godi ni mota ni bon sin suru ne irwo irgo da dalili yankai yan irwasa dinga ba no masal fadl qira'atul qur'an hadisi yango ne kai yanka dinga ba fadl birrul walidain hadisi yango fadl as-salat fadl as-siyam fadl siratul arham hadisi yango ne kai iga gore su wadi yango bi fadlillahi ta'ala to ya dinga isan ni ga ba ngati kan hadisi da ifo isi goida da kufa dinna ka ga la sabu da wani wani haywai shurute kiki wani banda alfagani yani ثم من ضعف رأى في سند ورام أن يقول في المتن ضعيف قيد بسند خوف مجيء أجودا أنا ثم ودين بند من ضعف رأى في سند بكل كان دي حديث سند رانو أدي حديثا سند وغي الأف ورام انغنو برابون أن يقول في المتن انغنو براغبا انغم سلام متنو بون تو برا أمني متنو ضعيف أمني متنو ضعيف قيد براغا هونو بسند أمني سندو هني ناغا هودا غني ضعيفنو خوفا برا وزميغا همبرو مجيء أجودا أفومس كويكا كان بسا هنكا با هنغمشي نمو انغتي كان بانكن نكا غدي حديثي
inga no ni di kan wallahi hadiso wo aman ni ka gadi hadiso a wani ga sanadu a wani ga matnu amma matnu ra sanadu ra wallahi aman hayo bi ma da da'f gono imma sayyi'ul hifz gono wal bina inqita' sanadu ra wal bina tadris gono wal bina mu'allaq wal bina mursal ni dai sanadu ra ndi mushkila kan ga hinga sanadu da'afan di ya riga da aslo mu da bayan ga da dai sanadu da'af hadisa mu ga da'afa bande to ane to dinga ba nim fil nim kita hadisa bon to hadisa wan sanadu bon dai no ni cici nimni hadha al hadith isnaduhu la yasih isnaduhu da'if wal bin isnaduhu munkar nima taqyid isnadu nimsiki matnu nimsini matnu kul da'if ingana ne khawfa maji'i ajwada diga hamburno afogo da kan bisa masu koika da bayan ga sanad daka dindi kan sanadu ga da'if hal niga citi matnu bon gane matnu wa da'if no to la budda nimko karga takhriji ta hadisa sai gafun dai kulguna كتب السنن إيرا كتب الأجزاء إيرا مسانيد إينا معاجم إينا موطئات إينا أجزاء الحديثية إينا شعب إينا كتب التواريخ إينا دو كان جه من ديا نمكو كرجة حديثة سندي كل شيء كيفندي هنونو دين كي سندي كراني دي ندي سندي كل يل أفند فلان كانوا والبندي أفهم كان باجاس وني to lokacin wadin dinga hinni ga hinga saran gani hadisa yasa amma aslo sanado hinne masine kan sanado mai yasa zama ga hinga ti sanad fogo ne kan dina kar aga iga karaga to kul aga hinga fatta da'if tarira am koy hasara mazai maka ago qaida ra kan hadisu da'if aga hinga irtiqa ga koy bene dadu unga chalfoyan kayyan margo aga ima kaso da'if taraga im kwanda hasan tarega to unga nani dindi hadisi kan awan sanado da'ifun إن كانوا نيمان دو فند فوكلاسي تو كيني من هذا حديث إسناده ضعيف خوف مجيء أجودا نيجا همبرنو فند فومس كوي كان غابن دي كان بيسا ودي هنا أغتي سنوكاتي ودي بداني بيتكو كورنتاغا ولا تضعف مطلقا ما لم تجد تضعيفه مصرحا عن مجتهد أنا ولا تضعف مطلقا نمستا حديثا ضعيفا دي غاية الأفندي هلا بدا أو ما لم تجد فند دي كان من دوا تضعيفه مصرحا عن مجتهد كان من دوا أون يل أفندي ورفو كل منا يل أفندي عن مجتهد قتل الفقي مجتهد كو كارنتي كي ينغا كو كاريغا حديثي يعني بي إن حديثا فندي بي da dai ni man duwa alfaga birira mazai ali bin madini yan ishaq bin rahway ibrahim yani abdullah bin mubarak yan da alfaga mutaqaddimin mutaakhirin kan ka mazai nawawi yan al-khatib al-baghdadi da yani al-qadi iyad da sakhawi yan da ibn kathir da ibn taymiyyah ibn qayyim da yani al-iraqi ibn hajar as-suyuti inga na gode ka alfaga birbirai da dai boraidi ni man du iraba afu kan kiti hadisa bun da'if تو نمسكي تحديثا بغني حديثا ضعيف ودي فيه نظر الفقه سنو فيه نظر ما فوترو دو ابن حجر كي الحافظ ابن حجر اني كان ديني دو حديث انغنو نيكا نين حديثا تخريج نيكو كرغ فوندي كل كي كتير قراني كان دي انغنو يعني دي فوندي كل با افوسي هنا يكون ضعيف يعني تو لوكو ودي نيوان كوكارو كان نينو تو نيجي هنگا كيتي حديث ابو كان ضعيف اسين تاني نيجي هنگني هذا حديث ضعيف من جميع طرقه وكان ايديا اوكي ايوه دمنتي يعني الفقه واخبار انغم باب الاجتهاد داب وليسنو هو كان انا برو اونجي جي دبرو سيمي ابن صلاح ذا سنتنا منتي ابن صلاح كان عليه كان يعني هن كان كل كان برو تفرد دا الحاكم تفرد دا غني حديث انه كان صحيح انه كان من دوا يوفو كل مسكتابه بيت كان مسكاني وابن صلاح قال ما تفرد فحسن الا لضعف فرد دا جريا على امتناع ان يصحح في عصرنا كما اليه جناح من تيغا بوس يتيم موافق دا كاد وغيره جوزه وهو الابر فاحكم هنا بما له ادى النظر اصلا سنو المزاسنتنا اما هنا اول سنو اسبي ادين ينو بين متنو ايغا تونغا سنو واني كان دينديني دي حديث ضعيف كان نيبون بوني من دو الفقير ابو كل كان ضعف تو كل برمس وافقنا اما نقول دي ان سني تيكا فوترو دا كان اتينو دي اما سني غا با دي كان انغرتي da dai ni kokarti nina
تخريج تي حديثي مو وكان نكو كروتوني هنگ تي حديث ابو ضعيف لو بعد من دو الفقيه بان كان جنسي والا الفقيه من بين يقولوا زي ما كان شيخ ناصر الدين الالباني تاتي ارواء الغليل سته احاديث ضعيفه حديث ينقول كان اتيتي بو ضعف نو كاي من دو الفقيه بكل كان تيتي بو اون كوكرو نونت نيبو ونين طالب علم دير كو تاني دوني تخريج تي كان تاني وني هايوي يعني ني وني يعني جهود كان تاني وني تخريج را والبين علم الحديث را إنجنوني كوي تو ياكل أسنة طالب أورجين كي تحديث أبو كان دينكو كروت إن شاء الله وانا إنجا تو كان ديجن دا بابو دمرين ينبو إن شاء الله يرجعي إنجو إنه بابو كان وكا بإذن الله إنجو أليق ما يكون بأحاديث كي ينجديجن دا متنو بوريكي حديثي في الله ونسي فايدة وكان جهمان ديا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.